من عند ربي قد أتيت مفصلا وبقيت وحيا دائم التبيان. والآن فلنستمع خاشعين لآيات عطرة من القرآن الكريم وطالبا جهد. الآن جميعا ننصت خاشعين لآيات عطرة من القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. حمد الطالب على هذا الأداء. شكرا. يا من ولدت فأشرقت بربوعنا نفحات نورك وانجلى الظلام. والآن مع الحديث الشريف والطالب يقين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما على الأرض أحد يقول لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. صدق رسول الله. صدق رسول الله. حي الطالبان. لسانك لا تذكر به عورة امرئ فكلك عورات وللناس ألسن. والآن مع هذه الحكمة وطالبان يا عن خليل. حكمة اليوم: سئل حكيم عن الطهارة فقال: أحسن قلبك قبل جسدك ولسانك قبل يديك وأحسن الظن بالناس. إذا كان لديك عينان فلماذا ترى الناس بأذنيك؟ برافو. شكرا. حي الطالبان. والآن مع العلم والمعرفة مع فقرة هل تعلم والطالبات معا. هل تعلم أن دموع الإنسان عند بكاء تحفز الجسم على إفراز مواد مسكنة للألم؟ هل تعلم أن الفلفل يحتوي على أعلى نسبة ممكنة من الفيتامين سي؟ هل تعلم أن الكاكاو يقي الإنسان من الإصابة بفقر الدم؟ شكرا. حي الطالبان. يا منزل الوحي المبين تفضلا ندعوك فاقبل يا كريم دعانا. والآن مع هذا الدعاء طالبان لك. علمنا النبي صلى الله عليه وسلم هذه الأدعية. عود نفسك أن تقولها كل يوم: اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء وأعوذ بك من جهد البلاء وأعوذ بك من شماتة الأعداء وأعوذ بك من سوء القضاء. اللهم آمين. شكرا. حي الطالبان. أيا أردن يا وطني يا حبي وأشجاني يا قلب أحاكيه من أعماق وجداني. والآن مع الفقرة الوطنية وطالبا رهف. أيا أردن يا وطني يا حبي وأشجاني يا قلبا أحاكيه من أعماق وجداني أناجيه أكلمه أغنية بأحلى ألحاني. أيا أردن شوقا لك دائما شوقا كحال ظمآني كحال تائه ضائعا يعيش الحلم أحزاني. شكرا. حي الطالبة الجميلة. وفي الختام نشكر لكم حسن استماعكم. كانت معكم طالبات الصف الخامس دال وأنا مقدمة البرنامج تبارك حازم بحل بإشراف المعلمة ختام الشواوية. شكرا للمعلمة وشكرا للختام وشكرا للطالبات.